السلام عليكم أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم معي من جديد في درس من دروس مادة العلوم الفيزيائية للسنة الثانية إعدادي بيوف. موضوع درسنا لهذا اليوم هو الاحتراقات، يعني les combustions. La combustion du gaz et la combustion de la bougie fournissent toutes les deux de l'énergie thermique et la lumière. يعني احتراق غاز والاحتراق ديال الشمعة يؤديان أو لا يمدان بالطاقة الحرارية وبالضوء. يعني l'énergie thermique كتعني الطاقة الحرارية ولا lumière هو الضوء. Qu'est-ce qu'une combustion؟ ماذا نقصد بهذه la combustion؟ Alors, la combustion du carbone. Le charbon de bois est constitué essentiellement de carbone, environ 90%. Le charbon de bois هو فحم الخشب، كيتكون أساساً من عنصر الكربون، تقريباً حوالي 90% من الكربون اللي كاينة في هذا الفحم. Alors le carbone est un corps constitué d'atomes de carbone C. يعني ملي شنو هو الكربون؟ هو واحد الجسم يتكون من ذرات الكربون. Alors expérience. غندير واحد الاكسبيريونس ديال لا كومبوستيون دو كربون. كناخذوا واحد لو فوزان انكونديسون. ما معنى فوزان انكونديسون؟ هو واحد القطعه ديال الفحم مشتعله كندخلوها في قاروره وكنسدوها من الفوق. بيان سور الداخل كاين لاغ يعني الهواء، وكنخليوها واحد المده. من بعد داكشي كنلاحظوا ان قطعه الفحم كتطفى راسها. الوغ في هذه الحاله اش غنديروا؟ اون غوتير لو ريست دي مورسو اي اون فيرس لو دو شو دون لو فلاكون. كنحيدوا هذا لو فوزان انكونديسون بعد ما كتطفى، كنحيدوها من القاروره وكنصبوا ماء الجير في القاروره، ومن بعد داكشي كنغلقوها مباشره. الوغ لا كومبوستيون دي كربون هادشي كنا شفنا قبيله. ليكسبيريونس كون لا كومبوستيون دو شاربون دو بوا سيس، ملي كتوقف داك الاحتراق ديال داك لو شاربون ملي كتطفى العافيه، اون روتير لو ريست دي مورسو اي اون فيرس لو دو شو دون الفلاكون. يعني كنحيدو داك الطرف اللي شاط لينا وكنكبو ماء الجير. puis on ferme et on agite. من بعد داكشي كنسدو القاروره ثم نحركها. observation. Le fusain brûle dans l'air quelques instants puis s'éteint. داك لو فوزان كيبقى مشتعل واحد المده ومن بعد داكشي كيطفى. Alors, lorsqu'on ajoute l'eau de chaud dans le flacon et on agite, on observe que l'eau de chaud se trouble. بمعنى لما كنضيفو الماء الجير في القاروره كنلاحظوا بان داك الماء الجير يتعكر، بمعنى انه كيتخلوط. وغادي نفهموا علاش داك الماء الجير تحول بحال هذا الشكل وتغير اللون ديالو. Conclusion. Lorsque le carbone brûle, il se forme du dioxyde de carbone qui trouble l'eau de chaud. Alors, شكون هو le gaz qui a troublé l'eau de chaud? C'est le dioxyde de carbone, bien sûr. Tandis que du carbone et du dioxygène disparaissent. يعني هاد الأجسام اللي كانت في الأول يعني متفاعلة، الكربون والديوكسيجين اختفوا ما بقاوش. فهمنا؟ وظهر لنا جسم جديد هو لو ديوكسيد دو كربون، وهذاك الجسم اللي ظهر لنا جديد هذاك هو اللي عكر ماء الجير، هو اللي تروبلا ماء الجير. الوغ لو كربون سي كوا؟ اش كنسميو لو كربون؟ كنسميو لو كومبوستيبل، يعني الجسم المحروق، ولو ديوكسيجين هو لو كومبيرون. الوغ دائما ملي كيطرح لك السؤال الاستاذ في الفرض شنو هو لو كومبيرون، كتقول له هو لو ديوكسيجين، لان لو ديوكسيجين هو الغاز الذي يساعد على الاحتراق. اما لو كومبوستيبل فهو كيتغير، يقدر يكون خشب، يقدر يكون بلاستيك، يقدر يكون شاربون اكسيتيرا. Alors le dioxyde de carbone est un produit de la combustion. هذا هو الناتج ديال هذا الاحتراق، هو الديوكسيد دو كربون. كما قلنا سابقا هو الذي عكر ماء الجير، هو c'est lui qui a troublé l'eau de chaud. On déduit que la combustion du carbone est une transformation chimique. علاش سمينا transformation chimique؟ لأن أجسام اختفت وظهرت أجسام جديدة تماما. Tandis que la transformation physique هذيك ما كتختفيش الأجسام، وإنما كتغير فقط الحالة الفيزيائية ديالها، يعني كتبقى نفس الأجسام غير بحالة فيزيائية متغيرة. يعني كاين فرق بين لا ترانسفورماسيون شيميك و لا ترانسفورماسيون فيزيك. الوغ بالنسبة للبيلون كيقول لك هنا في السؤال كيقول لك مثلا دوني موا لو بيلون دو سيت كونديسيون. لو بيلون كيكون بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا، يعني كدير الأجسام اللي تفاعلات في الأول الكربون بلس الديوكسيجين، وكندير واحد الفلاش وانا كنعطيو لو كور برودوي، داك الجسم اللي حصلنا عليه، داك الناتج ديال هذا الاحتراق اللي هو في هذه الحاله ديالنا هو لو ديوكسيد دو كربون. الوغ هذا كتسمى لو بيلون. Remarque, la combustion s'arrête lorsque l'un des deux réactifs a disparu totalement. امتى كيتوقف الاحتراق؟ لما كيتقاضى واحد فيهم في داك لي رياكتيف، بمعنى اما لو ديوكسيجين او لا لو كربون.
الا شي واحد فيهم تقاضى دونك كيتحبس الاحتراق. Maintenant on va في هذه الفقره هذه voir la combustion du butane. شنو هو البيتان؟ هو غاز، وهذاك الغاز اللي كيكون في البوطاغاز اللي كنخدموا بها في المنازل، هذاك هو اللي كتسمى البوتان. في هذه الفقره نشوفوا لا كومبيستيون كومبليت دي بيتان، لان غادي نشوفوا بان عندنا لا كومبيستيون كومبليت et la combustion incomplète. La combustion complète هي الاحتراق الكامل، ولا combustion incomplète هي الاحتراق الغير كامل. وفي كل حاله غادي نشوفوا عندها مميزات وعندها خصائص ديالها خاصه بها. الوغ لا كومبيستيون كومبليت دي بيتان غنشوفوا هاد التجربه هادي. غادي ناخذوا واحد لو بيك بنزين موقد بنزين واحده، غادي نفتحوا لافيغول، عند واحد لافيغول هي بحال قلتي السداده، كنديروا لافيغول اوفيرت وكنشعلوا النار. هنا عندنا واحد لو سيبور، هنا واحد لونطونوار هو القمع، هو داك الدواز كتعرفوه ديال بحال هذاك اللي كيستعملوا باش كيكبوا الزيت ولا ليسونس، كيتسمى القمع او اون فرونسي كيتسمى لونطونوار. كنربطوه بواحد لو تيوب، واحد الانبوب، داك الانبوب داخل في واحد القاروره، ديك القاروره فيها ماء الجير، والقفاله ديال السداده ديالها مقفله. اذا كنشعلوا النار اش كنلاحظوا؟ اول ملاحظه هي كنلاحظوا لهب ازرق، هاد لا فلام الي بلو. بيان. Alors, pour l'expérience, on réalise la combustion du butane à l'aide d'un bec benzène avec l'ouverture de la virole. Alors, la virole هي هذه كتكون مفتوحه، ملي كنفتحوا لا فيرول كيعطينا اون فلام بلو. النتائج اللي غادي نلاحظوا هي اول حاجه تكون قطرات ديال الماء، شفتوا دي كوتليت دو. وبيان سور خصو يكون هذا اللونطونوار هذا خصو يكون سيك اي فروا، يعني خصو يكون جاف وبارد. بالنسبه للو دو شو غادي نلاحظوا بانه il se trouble également، حتى في هذه التجربه غادي نلاحظوا le troublement ديال لو دو شو، يعني كيتعكر ماء الجير. Observation. Lors de la combustion complète du butane, on observe que la flamme est bleue. Alors, la combustion complète كيكون ماذا؟ La flamme كتكون bleue. Il se forme de la bouée sur les parois internes de l'entonnoir sec et froid. شنو هي لا بوي؟ لا بوي هي داك الندى، قطرات الندى كتكون داك الماء، داك الندى في الجوانب الداخليه ديال القمع sur les parois internes de l'entonnoir sec et froid. يعني هاد لا بوي شنو هي عباره عن ماء، وداك لو دو شو il se trouble. L'eau de chaud se trouble. Alors maintenant on va voir l'interprétation de cette expérience. التفسير ديال التجربه. Lorsque la virole est ouverte, la flamme est bleue. ملي كتكون داك لا فيرول يعني السداده مفتوحه، la flamme est bleue. اللهب يكون ازرق. La quantité de dioxygène est suffisante. Alors انت ملي كتفتح داك لا فيرول ديال لو بيك بنسيل، يعني كيولي لو ديوكسيجين اللي داخل كيكون كثير، يعني كيكون كافي اولا بواحد الكميه وفيره، الشيء اللي كيعطينا واحد الاحتراق كامل. alors pour obtenir une combustion complète. فهمنا؟ اذا شنو هو الشيء اللي كيخلي لا كومبيسيون كومبليت ولا انكومبليت؟ هي لا كونتيتي ديال الهواء، لا كونتيتي ديال لو ديوكسيجين بالخصوص. ملي كيكون الاكسجين وفير كتكون لا كومبيسيون كومبليت، ملي كيكون داك لو ديوكسيجين قليل ما كافيش كتكون لا كومبيسيون انكومبليت. alors le cas ديالنا حنا هنا la virole est ouverte, donc la quantité de dioxygène est suffisante, donc كتكون لنا une combustion complète وتكون بواحد اللهب ازرق. alors la présence de la buée explique que l'eau s'est formée. هاد لا بوي هادي كتعني ان تكون لدينا ماء، فهمتي؟ يعني من نواتج هذا الاحتراق عندنا عنصر الماء. la présence de la buée explique que l'eau s'est formée. le test de l'eau de chaud montre la formation du dioxyde de carbone. alors داك لو تيست ديال لو دو شو اللي عطانا واحد التعكر في ماء الجير، واحد لو تروبلمون في لو دو شو montre qu'il se forme un gaz اللي هو le dioxyde de carbone. bien. conclusion. alors la combustion complète du butane est une transformation chimique، حتى هي كما قلنا قبيله سو ترانسفورماسيون شيميك حيت كتختفي اجسام وكتظهر اجسام جديده. alors عندنا لو بيتان هو لو كومبوستيبل، الجسم المحروق. le dioxygène هو لو كومبيرون بمعنى الجسم المحرق. sont consommés يعني يتقادوا ما بقاوش يعني يتهلكوا. et apparaît des produits nouveaux، تكون لنا واحد الاجسام جديده، واحد النواتج جديده اللي هما لو ديوكسيد دو كربون، ثاني اكسيد الكربون، et de l'eau. donc هذوما الاجسام الجديده التي نتجت عن هذا الاحتراق. alors le bilan دابا نشوفوا لو bilan de la combustion complète du butane s'écrit. هذا هو لو bilan خصكم تحفظوه. butane plus dioxygène كيعطينا dioxyde de carbone plus eau. فهمتوا؟ ما تنساوش ديروا هاد العلامه ديال بلس. alors butane plus dioxygène كنديروا واحد الفلاش هنايا dioxyde de carbone plus eau. فهمنا؟ دابا كملنا الفقره ديال لا كومبيسيون كومبليت، غادي نباسيو دابا لا كومبيسيون انكومبليت.
الآن غادي نشوف معكم لا كومبيسيون انكومبليت دي بيتان. لا كومبيسيون انكومبليت دي بيتان كتعني الاحتراق غير كامل للبوتان. اكسبيريونس. حنا كناخذوا لو بيك بنزين ديالنا بحال قبيله، ولكن هذه المره كنديروا لا بيغول فيرمي، يعني كندوروها للجهه الاخرى كتولي فيرمي، وفي هذه الحاله كتكون الكميه ديال الهواء اللي كتدخل قليله، وبالتالي كتعطينا لهب اصفر من فلام جون. فهمنا؟ دونك هذه الحاله ديال الاحتراق الغير كامل كومبيسيون انكومبليت. فملي كنديروا واحد لا سوكوب هنايا، واحد التبسيط، واحد الصحن كيعطينا واحد لو ديبو نوار، واحد الغبره كحله كتوضع فوق ذلك الصحن. الوغ داك لو ديبو نوار كيكون ديالاش ديال الكربون، ديبو نوار دو كربون، مادة الكربون. Alors, lorsque la flamme est jaune, cela signifie que la combustion est incomplète. Conclusion. Lorsque le dioxygène est en quantité insuffisante, la combustion est dite incomplète. Mais كيكون الأكسجين كيدخل بواحد الكمية قليلة كتسمى هاد لا كومبيسيون incomplète، يعني احتراق غير كامل. وكيتكونوا لنا 4 ديال النواتج. شنو هما هاد النواتج اللي كيتكونوا؟ sous forme du carbone, de l'eau, الماء، le dioxyde de carbone et le monoxyde de carbone. يعني 4 ديال النواتج في هذه الحالة. وهذا المونوكسيد دو كربون هو واحد لو غاز توكسيك فوار مورتيل، يعني غاز سام يقدر يقتل. لو بيلون دو لا كومبيسيون انكومبليت دو بيتان سيكري. نشوفوا هنا لو بيلون ديال هاد لا كومبيسيون. كتعطيك لو بيتان بلس لو ديوكسيجين، اش كيعطينا؟ لو ديوكسيد دو كربون بلس لو بلس لو كربون بلس لو مونوكسيد دو كربون. هادشي خصو يتحفظ، هادشي تحفظها. فهمنا؟ هادشي بيان سور راه ساهل، ماشي شي حاجة صعيبة. انا نشوف واحد اكزرسيس دابليكاسيون، التمرين تطبيقي باش نشوفوا راسنا واش فهمنا هاد الدرس مزيان ولا ما فهمناش. Pendant la combustion complète du gaz butane dans l'air se produit deux gaz. L'un trouble l'eau de chaud, l'autre se condense sur la paroi d'un récipient froid. Alors خلال واحد الاحتراق كامل ديال غاز البوتان في الهواء كتكونوا لنا جوج ديال الغازات، se produit deux gaz. L'un tremble ولا trouble l'eau de chaud، الاول كيعكر الماء الجير، والثاني الغاز الثاني il se condense. معناها il se condense يتكاتف على الجوانب الداخليه للاناء البارد، اللي كيتكاتف كيتحول الى قطرات من الماء. الوغ كاين لا كولور دو لا فلام في هذه الحاله، تذكروا معايا مزيان، puisque la combustion est complète. Très bien, donc la flamme elle est bleue، لون ازرق. Comment est la quantité d'air ou bien d'oxygène? La quantité واش elle est suffisante ou insuffisante? Très bien. Puisque la combustion est complète, alors la quantité d'air elle est suffisante. Quel est le comburant? شنو le comburant؟ هو très bien هو le dioxygène. لأن كما قلت لكم قبيله le comburant ديما حاجة واحدة ما كتغيرش، هو le dioxygène. لأن le dioxygène هو الغاز الذي يساعد على الاحتراق. دونك دائما le comburant هو le dioxygène. Quel est le combustible؟ الجسم المحروق في هذه الحالة هو le gaz butane. هو le butane. مزيان. Quels sont les réactifs؟ Quels sont les réactifs؟ شكون هما المتفاعلات؟ هما le butane plus le dioxygène. Plus le dioxygène. هذا هما les réactifs. عندنا le butane et le dioxygène. Quels sont les produits؟ شكون هما النواتج ديال الاحتراق؟ Les produits هما bien sûr le dioxyde de carbone et l'eau. و لو بيلون ديال هاد لا كومبيسيون هو اللي غادي نكتبو لكم دابا. الوغ عندنا بيتان بلس ديوكسيجين كيعطينا ديوكسيد دو كربون بلس لو. وبهذا يكون درسنا لهذا اليوم قد انتهى. شكرا على حسن المتابعة، وإلى فيديو قادم بحول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.